السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. طبعا احنا مكملين في سلسلة نظام الصحي. انا عملت رز ابيض وكبدة وبطاطس وطحينة. ده كان فطار امبارح. وعايزة اقول لكم بقى، تخيلوا بقى، احنا متعودين الكبدة بنعملها بسيستم معين، والطحينة كذلك الامر، خاصة الطحينة اللي بتتعمل مع الكبدة او السجق عموما يعني، والطحينة اللي بتعمل مع الأسماك. أنا هقول لكم النهاردة أنا عملت الأكل بنظام صحي، قسما بالله وأنا بقسم إن الأكل صحي. يعني عايزة أقول لكم فعلا مش متعب للمعدة، مش متعب لجسمي عموما. متعودين نعمل اكل بثوم وبفلفل وفلفل اسود وبهارات كتير. انتوا عارفين الحاجات دي بتتعب القولون على المدى البعيد، وبتتعب المعده والجهاز الهضمي على المدى البعيد. عايزه اقول لكم ان فعلا كل ما تقللي من البهارات اللي انت بتحطيها، وكل ما بتقللي من المكونات اللي انت بتضيفيها للاكل عموما في التسويه، الاكل بيبقى مريح جدا على معدتك. وده انت هتلاحظيه من اول ما هتفكري تجربي النظام. تمام، يعني جربي. انا عملت عادي رز ابيض مع جنب الكبده. طبعا يا اما عيش يا اما رز. انا قلت هعمل رز ابيض بصراحه يعني. الكبده، بص انا هقول لكم طريقه انا بعملها. انا ابتديت بالرز، قلت عقبال لما اخلص شغل المطبخ اللي انا بعمله يكون الكبده قعدت في الطحينه، لان انا بصراحه بغلف الكبدة بعد ما بغسلها كده غسلة بسيطة، بغلفها بطحينة. تمام، من غير توم، من غير فلفل اسود، من غير شطة، من غير كزبرة، من غير فلفل اخضر. بس كبدة جاية من عند الجزار، حطيت عليها طحينة عشان تمنع الزفارة، وحطيت عليها معلقة خل وملح ابيض فقط لا غير، ملح ابيض فقط لا غير. تمام. وطبعا سويتها بمعلقه سمنه بلدي. يعني انا اصلا مسويها بمعلقه سمنه بلدي، مفيش سمنه بلدي اعملي بزيت. وقطعت البطاطس زي ما انتم ما شايفين وخلاص. تمام. بسويها طبعا جنبين، بخلي بالي عشان ما تتحرقش مني، وموطيه النار عليها. مش موطيها قوي، يعني النار متوسطه، عشان الكبده ما تنزلش ميتها وتبقى ناشفه، وفي نفس الوقت عشان الكبده ما تتحرقش. يعني خليها على نار متوسطه ومخليه بالي منها. الطحينه كنت بعملها، حطيت على الطحينه برضو ملح وخل. ولو عرفتي تعملي الطحينه في البيت يبقى احسن، يعني عشان كده كده السرجه بيضيفوا دقيق، فانتي اعمليها في البيت وحطي عليها دقيق حبه كامله عادي. تمام. هبقى اعمل لكم الطحينه في فيديو ان شاء الله قريب باذن الله. بس انتوا ادعولي، ما تنسوش تدعولي في الايام المفترجه دي يا بنات. انا بعتبركم زي عيلتي، وبحب ان انا اتكلم معاكم كتير في الفيديوز اللي انا بنزلها، وبحب ان انتوا تشاركوني رايكم. يمكن انا جديده في المجال، يمكن ان انا في حاجات كتيره انا ما فهمهاش، بس بيكو اكيد هعدي حاجات كتيره، فاهميني؟ كده عملت الطحينه، وده كان القوام اللي هو لحد ما مظبوط. بس هزودها ميه، لان انتي لو سبت الطحينه بالشكل ده، لو سبتيها مثلا 5 دقايق هتلاقيها تقلت عن كده. تمام. بس عملت كبده بس على قدي انا وجوزي، ما عملتش كبده كتير، وقلت ان انا ادوقها عشان خاطر اشوف لو محتاجه شويه ملح، فحطيت لها شويه ملح تانيين. والله العظيم يا بنات جميله، لا محتاجه توم. الكلام شويه الحبشتكنات اللي احنا كنا متعودين. على فكره انا كنت متعوده بنقع او بسيب الكبده في التتبيله بتاعتها ليله في التلاجة بالثوم والملح والفلفل الاسود والفلفل الاخضر والكزبره والكمون. انا كنت بعمل الاكل ده. بس انا عايزه اقول لكم ان انا شايفه ان انا كده مرتاحه. يعني انا حاسه بصراحه ان انا كده مرتاحه. حطيت ملح بس على كبده وخلاص، والطحينه زودتها شويه ميه، وده كان القوام اللي انا وصلت له. وان انا خلاص ده حتى لو سبتها 5 دقايق قوامها هيبقى مظبوط، مش هيبقى تقيل. والرز خلاص بعد التسويه اهو. وخلاص هقدم الاكل بتاعي. وعايزه اقول لكم الاكل مريح. حمرت شويه بطاطس جنب الكبده و اللهم صل على النبي. وخلاص ما استخدمتش عيش خالص في الاكل. ايه رايكم؟ ده كان الفاينل لوك. والحمد لله على كده، بطاطس والكبده والرز الابيض. واشوفكم في الفيديو الجاي. مع السلامه.